الحمد لوليه والصلاة على نبيه. أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، اليوم عندنا استقلال باكستان. لا جرم أن استقلال باكستان هذا تضحية بعد تضحيات أكابرنا وساداتنا، وهذا الباكستان ما حصلنا وما انفصلنا إلا بعد تضحيات أكابرنا وساداتنا. وانظر إلى صوت أشرف علي تھانوی رحمه الله الذي بدأ في زاوية تھانوون إلى وصل عند الشيخ ظفر أحمد العثماني والشيخ شبير أحمد العثماني رحمهم الله. وهذا الباكستان وهذا فكرة الأولى والرئيسة الأولى الذي بدأت الشيخ أشرف علي تھانوی ووصلت إلى هذه الأكابر. واليوم نحن ننظر قائد أعظم محمد علي جناح ما اعتمد على ظفر أحمد عثماني والشيخ علامة شبير أحمد عثماني حتى رفرف رأية الباكستان في كراتشي 14 من أغسطس الشيخ علامة شبير أحمد عثماني. وكذلك لو ننظر إلى ساداتنا كم ركبوا النفيس والغالي في تحصيل هذه الدولة، حتى كتب الشيخ محمد شفيع الدوبندي رحمه الله تعالى ذات يوم عندما نحن خرجنا من الهندوسية وبدأنا هتاف لا إله إلا الله، لأن في مناطقنا وفي سككنا كل واحد، حتى الأطفال كذلك، حتى النساء كذلك، حتى العجوز كذلك، هم بدأوا هذا الهتاف. هتاف باكستان لا إله إلا الله، هتاف باكستان لا إله إلا الله. ما إن سمعوا هذه الهتاف هندوسية فبدأوا الضرب، فبدأوا الشتم، حتى وكم من الأطفال أيتموا وكم من العجوز قتلوا. كأن هذه الدولة المستقلة نحن أحرار، هذه الدولة ثمرة من أكابرنا. هذه الدولة كم من الناس هم وصلوا إلى هذه المرام، وصلوا إلى هذه المآرب، حتى كما استقل رئاسة المدينة المنورة بعد تضحيات الصحابة، بعد تضحيات هجرة الصحابة. وكذلك هذه الباكستان دولة مستقلة. يا أيها الإخوة، انظروا إلى دول الخارج، إلى دول أوروبا، حتى إلى دول الإسلامية كذلك. الناس لا يكونوا أحرار، لا يستطيعون أن يؤذن، لا يستطيعون أن يكونوا إماما مستقلا. لكن نحن ننظر في دولة الباكستان نحن أحرار. أن يريد هو يؤذن، لو يريد هو يقيم الإمامة، لو يريد هو يخطب، لو يريد هو يدرس في مدرسة مهما كان. يا أيها الإخوة الكرام، فعلينا نحن نقدم في هذه الأيام، وأنا أهنئكم وخاصة أهنئ ألف تبريكات للشيخ متكلم الإسلام محمد إلياس غمن حفظه الله، الذي حذا حذو أكابرنا وتلا تلو ساداتنا. وهذه الأضحية وهذه الجهد الذي بدأ ساداتنا الدوبندية، وصل الشيخ محمد إلياس غمن حفظه الله حتى ألف كتاب ميرا باكستان في الأردية، أي وطني ودولتي ومملكتي، وكتب جل الأشياء الذي قدم خدمات ساداتنا ووصلنا. وكذلك أنا أهنئكم ألف تبريكات على هذه الحفلة، على حفلة استقلال باكستان. كأن هذه الحفلة سيف قطاع على الهندوسية، هذه الحفلة سيف قطاع على أعداء الأمة، هذه الحفلة سيف قطاع على أعداء الباكستان وكذلك على أعداء الإسلام. وينبغي لنا ويجدر بنا وحري بنا أن لا ننسى هتاف ونار متكلم الإسلام حفظه الله. فعلينا نحن لا نترك ضابطة باكستان، وكذلك لا نترك ولا نتحرف من ضابطة الإسلام. فأرجو منكم أن تقدموا هذه الخدمات وأن تحظوا حظ شيخ متكلم الإسلام حفظه الله. وأخيرا أنا أشكركم شكرا جزيلا، وكذلك أشكر لمركز أهل السنة والجماعة على اجتماعي وعلى إقامة هذه الحفلة. وأسأل الله تعالى أن يرزقنا، وأسأل الله تعالى أن يوفقنا لخدمة الإسلام كذلك وخدمة الباكستان كذلك.